اهلين يا بنات، ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال من الاحوال. اليوم نديكم معايا للعرس اللي داروه في زيرالدا في la salle la Mutuelle. دينا ال cadeau bien sûr باش نقابلو به، وهنايا كي دخلنا la salle جوزونا directement نفطروا. هادو ما قبايل، وقالك القبايل كامل هكا يفطروا باش يديروا العرس. en tout cas نحيي كامل القبايل اللي يجوزوا على هذا فيديو واكدونا الخبر الى صحيح. الفطور دارونا بوراك، شوربة متوم، une salade، حمل حلو، وكانوا في البنه ملاح برك. مانيش نهضر على مالين العرس، اني نهضر على le traiteur تاع la salle. ومالين العرس الله يعطيهم الصحة على الخير اللي حطوه. ربي ان شاء الله يهني العروسة والعريس ويبارك لهم في عرسهم. هذا ما كان. هنا مع القهوة حطونا une variété تاع les gâteaux secs، داروا شوية بالمعجون وشوية بالشوكولا، استقهوينا بهم. زادوا لنا المعارك، المسمن، كل واحد كيفاش يقولوا. و à la fin حطونا المقروط، ما داروش غاتو تاع اللوز، داروا غير المقروط مع لاتاي. نتوما الا عجبكم العرس commentez، قولوا لي est-ce que ديروا هكا ولا اكثر ولا اقل. وهنايا ما قاعدة نقول لكم بقاو على خير والى المرة الجاية.